قصاد قدام بالله وقليل عليه. لا يعني حدث ولا حرج. الموضوع بيتقال بقى له وزمالك. لا اللعيبه دي فعلا عندها حاجه. اول حاجه بقى محمد في قصه المنتخب دي، قول يا باشا. ايه رايك في القايمه اللي اعلنا عنها؟ في قايمه العفش اللي كانت في الاول ولا القايمه الجديده؟ ما انا مش عارف القايمه الاولانيه قايمه العفش اصلا للامانه انا ما اعرفش دي، عشان للامانه ما اعرفش يعني مصداقيتها. هم طلعوا وقالوا انها فيك. يعني أنا هي فيك، انا ما هي اعرفش، فيك. انا بتكلم على القايمه اللي بس هي اصل قايمه العفش دي عارف بتاعت النقود دي وفرح. انا افتكرتها انفيتيشن، عارف عاملين حفله على الضيق، جايبين دبه جده دعوه عامه. فهو قال لك لا هو دول بس اخد يخصوا الحضور على 57. ال 57 بس الله واحد. اعلم برضه عشان ما لا نظلمش للامانه هي فيك عشان بس ما نظلمش حد. كلمني بقى عن القايمه الاخرانيه. ايوه الحاجه اللي انا يعني عايز اقول لك ايه تعمل لي فيها ميه بسكر. طب يلا ناخدهم واحد واحد كده ونعلق. نبدا بحراسه المرمى. هو واخد الشناوي، مصطفى شوبير، ومحمد عواد، والمهدي سليمان. طبعا انا بالنسبه لي غريبه جدا ان هو واخد 4 حراس، كتير برضه 4 حراس. بشوف برضه ان المهدي سليمان كان لو هتاخد حارس رابع في حراس احق من الهاني سليمان. عندك محمد بسام، عندك المهدي سليمان. ما انا بقول المهدي سليمان كان في ناس احق منه. محمد بسام حارس سيراميكا كليوباترا. عندك مين تاني احق انه؟ لا انا ضد معلش علي لطفي حارس زد على فكره حق بكتير جدا من مهدي سليمان. ده لو واخد 4 حراس زي ما هو عامل كده. هو اصلا فكره انك بتاخد حارس رابع ليه؟ خلينا نسال السؤال الاولاني عشان نعرف الاختيار منطقي ولا مش منطقي. جميل. انت الطبيعي تاخد 3 حراس لما اجهز 3 حراس في بالظبط. طيب انت عارفين ان هو محمد عشان الشناوي بقى له فتره. هنقول اهو احنا جايين واحده واحده. احنا عارفين ان محمد الشناوي راجع من اصابه، لسه ما دربش، لسه ما اتشافش، فهو متاخد وبناء على التدريبات هيشوفوا هيلعب ولا مش هيلعب. طب خدوا ليه؟ ما عشان انا بقول لك اهو، عشان هو في لعيبه مصطفى هرجع اقول تاني، في لعيبه كده طول عمرنا اللي هي عندها خبرات على فكره في الملعب. والله انا مش معترض على انضمام محمد الشناوي، هي بيولوجيك يروح المنتخب، انا ما عنديش اي مشكله. هيلعب بقى ما يلعبش، بس انا بتكلم انا بتكلم انت واخد 4 حراس. ما انا هقول لك اهو، انا جاي لك والله. ده اول واحد. شوبير طبعا مستويات رهيبه، حاجه الله اكبر يعني، الله اكبر، ربنا يحفظه ليه يعني والاهلي والعيال والبيت وكل الناس يعني والمجتمع والناس، يبقى الاهل بيته يعني باباه وبابته يعني ربنا يحفظهم لهم يعني. لكن الولد 10 ماتشات 9 ماتشات انا بشوف ان هو هياخد احسن حارس مرمى في افريقيا السنه دي. ده يعني ده عدى الله في بطوله افريقيا. مظبوط. لا بجد السنه دي كلها ما لم يحدث يا جد جديد في الفتره اللي هي من شهر 8 لشهر 12 بعد اعلان الجوائز. هي هتبقى ما بينه يعني لو حصل، وهو اكيد هيتحط اكيد من ضمن الترشيحات، هيبقى هو ومميش امان الله مميش حارس الترجي وياسين بونو عشان المستويات اللي عاملها في مع الهلال. انت بتتكلم على انا بتكلم على جايزه احسن حارس مرمى في افريقيا. انت بتتكلم بره افريقيا، بس دي انا بتكلم على داخل القاره. ما فيش احسن حارس مرمى داخل القاره، انا عارف احسن لاعب داخل القاره. انا قصدي هيتحط، ودي خدها محمد الشناوي انا قصدي ان هو هيتحط من ضمن التشكيل المثالي لدوري ابطال افريقيا. ده انا بتكلم عليها يعني. هتبقى ما بينه وما بين امان الله عواد رغم من مستوياته اللي بتبقى كارثيه، لكن ظهر بصوره مش سيئه في ماتش الفاينل العوده مش الذهاب. انت عارف انا زي ما قلت لك، وكان رايي بصراحه لو ما اتاخدش وهفضل اقولها لك يعني. انا هفضل اقولها لك، قلت لك قبل كده وانت سمعتني. مشكله عواد عدم ثبات المستوى وعدم الظهور في الاوقات الحاسمه. بالظبط، ده بالنسبه لي قولا واحدا. بالظبط اتفق معاك جدا. ولكن هو عارف انت ايه، حسام حسن يعني مشي بمثل اللي تعرفه احسن من اللي ما تعرفوش. الراجل ايه، عارفه دربه قبل كده مثلا، عارفه ان هو شافه بيلعب مع الزمالك في بطوله افريقيا، قال لك ايه اللي موجود والاجهز. طيب انا خليني اقول حاجه بقى، مش انا كنت عايز اجلها للاخر، لكن طالما انت فتحت الموضوع وده اقول لك يعني. انت عارف انا احب البس قوي تيشيرتات الناس. انا عارف انت هارينا قلعه ولبس تيشيرتات من عاوز تهوى جينا استوديو اكس. كابتن حسام حسن اعتقد ايديولوجيته في التفكير في اختيار اي عنصر من عناصر المنتخب هي الاساس، هو خبرات افريقيه. جميل. وخبرات ضغوط في تحمل الماتشات، لان الماتشات اللي كانت تبقى بجمهور، والماتشات الماتش اللي هيبقى بجمهور. خلاص كده، ده السبب اللي انا بقول لك اللي خد عليه. لذلك لما تيجي تمسك الناس اللي هي لعبت وعندها احتكاكات، مهدي سليمان لعب لما كان في بيراميدز صح كده قبل كده، عواد مع الزمالك،
مصطفى ومحمد الشناوي. مهدي سليمان ما شاركش مع بيراميدز في افريقيا كتير يعني، بس شارك يا مصطفى. ما هو مين تاني شارك يا مصطفى؟ انا عارف ان مهدي سليمان حارس خبره، انا معاك على فكره والله. على مش فكره مش انا لو معترض. تسالني انا اقول لك كان المفروض ياخد جيد. تمام خلاص. حارس المصري ليه؟ مستقبل. اجي معاك فيها برضو، ما اقولكش لا، مش عشان حاجه يعني، فاهم قصدي؟ كمستوى، بس كمستوى على فكره، يبدا يشم. بالظبط. خلي بالك، خلينا متفقين، هو خلاص واضح ان الاتجاه من ربنا يحفظه شوبير هو الحارس اللي هو خليفه الشناوي، هو اللي بيتجهز. انا ليه بقول لك على الحارس الرابع اللي كان خد علي لطفي؟ علي لطفي بالنسبه كسن يعني كاعمار لحارس مرمى مش كبير قوي، وفي نفس الوقت عنده خبرات كبيره جدا. طبعا. صح ولا لا؟ طبعا. بس فانا دي كانت النقطه اللي انا كنت بتكلم عليها، ان هو كان اولى ان هو. بس لو هتسال في خبرات المهدي سليمان انه لعب في افريقيا، علي لطفي انا ما اتذكرش لعب في افريقيا. علي لطفي لعب في كاس العالم للانديه مع النادي الاهلي، وانا بقول لك يعني لعب مباريات قمه قدام الزمالك وكان موجود، وكان بيبقى جاي من بعيد وبيأدي. كل دي خبرات ما تأهلوش ان هو يبقى موجود. بس بالظبط الراجل كان في المنتخب الاولمبي قبل كده، ولعب يعني انضم على فترات طبعا، مش على طول. ليه خلي بالك بس، احنا بعد ما نخلص انا هقول لك برضه هو ليه خد، انا بيتهيألي هو ليه خد محمد الشامي وليه خد مهدي سليمان. هتدخلني الادغال تاني برجلي؟ مش هدخلك، انا مش على الشوك انت. هشرح لك للاخر، انا هسيب لك بس في الاخر اقول لك الحكمه يعني، بس يعني خلينا في الاخر. ماشي. خلينا بس نتكلم يعني دول 4 حراس مرمى، احنا كنا شايفين ان في 3 يستحقوا او 2 على الاقل يستحقوا 100%. بالظبط. صح. واحد عشان مستوى متذبذب، بس يعني هو احسن الوحشين الموجودين فلازم يتاخد. الرابع انت معرفش تتفق معايا ولا لا، فكره انه كان لازم يجيب حارس ناشئ، صح كده، ما يجيبش حارس من حراس الخبره، لان احنا لو بنتكلم في حراس خبره ممكن انت شايف ان مش مهدي سليمان ممكن تشوف وجهه نظرك. الكونسبت اللي انت بتتكلم فيه ده على حته ان حارس ناشئ، هنيجي ليها برضو في حته في الخط الهجومي، بس يعني كمل. صح كده. نخش على ناخد الخطوط بالترتيبها. بس لو خط الدفاع واخد عبد المنعم وربيعه، جميل، ياسر لسه راجع من اصابه، بالظبط، احمد رمضان بيكم، صح كده، واخد اكرم توفيق، مظبوط، محمد هاني حبيبه ما يقدرش، صح كده. دي برضو علامه استفهام بالنسبه لي. انت واخد محمد هاني، واخد اكرم توفيق، واخد عمر كمان، واحمد فتوح، صح كده، مش ده خط الدفاع كله؟ حلو قوي، امسكهم واحد واحد. هل في خلاف عندك على ربيعه وعبد المنعم؟ لا ما عنديش خلاف. وخد حسام عبد المجيد؟ لا ما خدش حسام عبد المجيد، ما ضمش في القائمه الاخرانيه. لا ما ضمش حسام عبد المجيد. لا انا في القائمه الاخرانيه عارف ان هو خد حسام عبد المجيد. انا بقول لك ان هو، انا متاكد ان هو ما خدش حسام عبد المجيد. حسام متيب متاخد. لا هو خد ياسر ابراهيم، خد حتى في ناس طلعت اتكلمت يعني، مثلا ناس من انتاج، ممكن حد يخش لنا يشوف لنا القائمه دلوقتي. ناس من الزملكاويه قال لك ما ياسر ابراهيم بقى له فتره مصاب. بس نراجع بس الموضوع ده يعني، ده اللي كان الموضوع اللي داير بعد بتاع ده اعلان القايمه، ان حسام عبد المجيد رجليه في الملعب، وان ياسر ابراهيم جاي من بعيد، فانت كنت المفروض تاخد ده مكان ده. فانا بقول لك لا، هو ما ضمش. لو انت ما ضمش حسام عبد المجيد، انت بتتكلم اللي ضمهم من خط الدفاع من الزمالك احمد فتوح. هو كده انا شايفه كده ماشي، كمل. بالظبط، فتوح ومحمد حمدي زي ما انت قلت. انت كان ناس بس فتوح ما قلتوش. فتوح لا انا قلت لك احمد فتوح. تمام، ممكن يكونش بس سمعنا احمد فتوح ومحمد حمدي طبعا. بس بيجيب موجوده انتاج ولا لا؟ بيراميدز خط الدفاع وياسر ابراهيم زي ما انت قلت، ومحمد عبد المنعم ورامي ربيعه، دول الخمسه اللي ضموهم. ايه ده، ما انت ما خدتش حسام مجيد؟ انا قلت لك انا عشان كده، ما انا بقول لك كان في كلام ان الناس من حتى من جمهور الزمالك بيتكلم في النقطه دي. طيب. عشان بحب دايما اتابع جمهور الزمالك وجمهور الاهلي بعد كل قايمه، يعني بحب اشوف ده عايز ايه وده. مشكله الناس يا مصطفى، وده بيزعلني قوي، الموضوع بيتقال اهلي وزمالك. انا متفاهم جدا فكره ان كل نادي من الجماهير يعني عايزه ان اللعيبه بتاعتها تخش المنتخب. انا عارف ده شيء طبيعي، تقعد تنظر على اللي انا خد بالك، انا ليه بخش اتفرج عليه؟ مش عشان قصه ده يقول ده عايز يبقى لعيبته اكتر، ده لعيبته اكتر. بشوف ده رايه ايه اللعيبه اللي ده طارحها، وايه اللعيبه اللي ده طارحها من هنا ومن هنا، وتشوف فعلا خلينا نطرح بالظبط، تطلع منهم الصح. خلينا نطرح احنا هنا نشوف العقل بيقول ايه يعني. مش احنا مش لابسين تيشيرتات حد يا جماعه والله يعني، لا حد لابس، لا يعني لا مصطفى لابس الاحمر ولا لابس البيضه، قاعدين اهو ربنا يستر علينا، ولا هو رجع لابس البيضه ولا لابس الحمراء النهارده. احنا كلنا اهو الحمد لله بتيشيرتاتنا السوداء كحلي، وقاعدين قاعدين بالحيل. هي ممكن تكون النقطه ان ياسر ابراهيم بقى له فعلا كتير مش موجود او ما بيلعبش، او حتى ما خدش في الاهلي الفتره الاخيره، لكن لا خلاف طبعا. يعني ياسر ابراهيم قبل ما يتصاب كان في التوب فورم بتاعه. انا على فكره مش على فكره بتسالني اقول لك لا، يعني هو يعني ياسر ابراهيم احسن من حسام عبد المجيد. قبل ما يتصاب كان في التوب فورم بتاعه بصراحه. لكن اقول لك كان ممكن ياخد اسامه جلال، ممكن صح، يجلس في الملعب
ومش اسامه بطال. جلال او احمد سامي بما انه هو كان موجود لا قبل كده لا مع بس فيتوريا سيبك بس من مثلاً الساعه يعني. السويسريه ده الله يبارك لك. انا مش بتكلم على كده انا بس لا بجد والله اصل معلش أنا في عارف. مستوى يعني اسامه جلال لما تقول لي مستوى اقول لك انا موافق. على فكره انا اشتري منك اسامه جلال. انا من الناس اللي هاجمت فيتوريا وقت ما ضم احمد سامي للمنتخب. كان في ناس كتير احق ان هي تروح مكانه. بس انا بتكلم على ايه، على منطق حسام حسن في كابتن حسام حسن في انضمام لعيبه المنتخب. ده انا بتكلم فيه يا باشا. ده يعني انا ده فوق دماغي. عيد اعياد مصر. عيد اعيان حلوان بما ان الراجل يعني طبعا من حلوان. فانا بتكلم عن نقطه اللعب او المشاركه. لكن هنعدي اوكي. انا ما عنديش مشكله. انا شايف حتى ان حسام عبد المجيد بالنسبه لي برضو زي ما قلت لك فترات اللي فاتت لعيب كويس جدا على المستوى الالعاب الهوائيه، ولكن على الارض ضعيف. انا بشوف ان هو ضعيف على الارض جدا. حسام جدا لو كان حسام حسن خده ما كانش يلعب غير الشوط الثاني بس. عشان هو بتحس كل ان الماتشات هو اللي بشوفها حسام بيظهر بيجيب الشوط الاول بحماده والشوط الثاني حماده الشوط تاني. الاولاني زي ما انت قلت حماده والشوط الثاني حماده تاني خالص. فهو لو انت ست العميد فكرت حضرتك تاخد كابتن حسام متيب لعب الشوط الثاني، تلعب الشوط الثاني بس تبقى عامل حسابك دي التغيير الاول نزول الكابتن حسام عبد المجيد بدلا من المدافع بقى اللي انت عايز تغيره. نكمل محمد هاني واكرم توفيق واحمد. فين بقى في خط الدفاع عمر كمال افضل ظهير ايمن، المدافع ايمن محتاج في افريقيا يمكن بقاله كتير. محتاج راجل لعب قدام المغرب والكوتيفوار ولعب بطوله افريقيا مع مش عارف مع كارلوس كيروش. بحاول اوجد لك مخرج يا سياده العميد. مع كارلوس كيروش انت عايز يلعب في مستوى اكبر من كده ايه؟ الراجل مشاركاته اللي فاتت مع الاهلي ظهر بمستوى كويس رغم انه راجع من اصابه. اسمح لي انصحك نصيحه يا سياده العميد، ما تخليش المشاكل القديمه تاثر على اختياراتك. ده بجد نصيحه انصحها لك من كل قلبي. ما ينفعش النهارده حضرتك عشان كان في كلاش قديم مع عمر كمال عبد الواحد يخلي حضرتك تفضل تصر على استبعاد المصلحه العليا دلوقتي بتقتضي ان المصلحه العليا للمنتخب مصر بتقتضي. الولد لعب ماتش الاتحاد كان عالمي بالظبط. لعب ماتش البلديه هو اللي نجد من الاهلي افضل اللعيبه اللي كانت موجوده في ماتش البلديه. مكسب. يمكن ماتش الاهلي ده كان معظم المستوى اللعيبه يعني اوت اوف داي بتاعهم، وكان عمر كمال كان يعني في المكان وعلى الموعد. يعني انا ما عارفش ده يخليك ما تاخدش كابتن عمر كمال عبد الواحد والراجل ليه باك جراوند قبل كده مع المنتخب. انت مش جايبه لسه هتكتشف. كابتن حسام يعني هو مين اللي خلى عمر كمال؟ ما هو برضه كابتن ابراهيم حسن اسطوره مصر وافريقيا في الباك رايت واحسن باك رايت جه في تاريخ مصر. انا بشوف ان انا بشوفه كمان يمكن في تاريخ افريقيا كمان. بامانه يعني بصراحه ما شفتش حد بصراحه يعني لحد النهارده في مصر كمان ما شفناش حد جه بعد. حتى ايمانويل ايبوي بتاع كوتوفوار يعني باحترامي ليه يعني حاتم طرابلسي طبعا اسطوره من الاساطير. استمراريه بتاعت ابراهيم حسن جبار. وبعدين يلعب انت عارف يعني يلعب ورا. الناس دي لو كانت يعني واحد زي كابتن ابراهيم حسن ده لو كان كمل في الاحتراف لا يعني حدث ولا حرج. تفتكر كان يبقى ثمنه كام هو كابتن حسام حسن النهارده لو في اسعار النهارده؟ في جوه مصر ولا بره مصر؟ لا جوه مصر. لا جوه مصر. لا انت عد بقى يعني لما انت بتدفع النهارده اللعيبه 25 30 مليون عد فوق ال 100 مليون. والله بدون مبالغه 30 مليون مين يا باشا؟ انت النهارده بيدفع 50 و60 في مليار. انت حسين الشحات بكام يا محمد؟ لا هو تسيبك قعدوا انا بقول لك قعدوا النهارده 15. لا انا خليني النهارده انا مش بتكلم على انا بقول لك هتدفع له كام مرتب. لا انت بتتكلم، انا بحسبك بتتكلم على سعره لو انت هتشتريه. انا بقول لك والله انا لما في لعيبه النهارده في مصر بيدفع لها 30 مليون في السنه ده والله العظيم اقل ده 150 مليون جنيه لانه واجب. انا عشان كده بقول لك ولو تصدق طب بالله قليل عليه والله العظيم قليل عليه. كانوا جبابره يعني بصراحه. بصراحه يخش على نص الملعب يعني عشان بس ما نعديش نقطه عمر كمال. نقطة الخلافات اللي انت اتكلمت عليها ما بين الكابتن حسام وعمر كمال. وقت ما كان في خلافات كان عمر كمال بوضع، عشان برضو نحط دي في عين الاعتبار، كان بوضع ما كانش لسه اللاعب اللي هو بنفس يعني عطائه او نجوميته دلوقتي او كمستوى. احنا بنتكلم على مستوى لان ده بالنسبة لنا الترمومتر اللي احنا بنحكم عليه ان اللاعب ينضم ولا لا. تمام. عمر كمال قولا واحدا هو افضل لاعب في الباك رايت في مصر. تمام. عشان بس ايه ما نتكلمش كتير او نروح لجوانب بعيد عنها. عايز تجيب بعديه بقى بعديه محمد هاني، عايز تجيب بعديه بقى اكرم توفيق لو كنت وعمر جابر والله انا ما بشوفش انه كان وحش. عمر جابر حاليا انا برضو في افضل مستوياته في فتره. عمر جابر لا هيكون افضل من محمد هاني ولا هيكون اسوأ من محمد هاني. تتفق معايا ولا ونفس القصه. واضح ان كابتن حسام حسن عنده مشكله مع اسم عمر تقريبا. يمكن عشان عمر ابني يا كابتن حسام. مع ان انا بحبك يا كابتن حسن. مع ان على فكره انا عملت عشانك حاجات كتير والله. عمر جابر بدايه ظهوره كانت مع حسام حسن في الزمالك.
طب نغير اسم الواد ولا ايه؟ طيب يمكن وأنا المشكله برضو في اسم الواد. انا بالنسبه لي برضو يعني انت واخد اكرم توفيق واحمد رمضان بيكهام ومحمد هاني، كنت المفروض تاخد 2 منهم مش الثلاثه، يعني هتاخد اكرم ومحمد هاني وتستبعد احمد رمضان بيكهام، او العكس تستبعد اكرم توفيق. انت فاهم قصدي؟ بعدين اكرم توفيق اتنين جواكر يا راجل. يعني اكرم العب باك رايت وباك ليفت اكرم توفيق الفتره الاخيره بيلعب ايه مع النادي الاهلي؟ نص ملعب. طيب انت هو يعني انا حاسس ان هو ضمه في خانه ان هو هيحطه في خانه الباك رايت. يمكن ما يكونش اتفرج على الله اعلم، يمكن ما يكونش اتفرج على 5 ماتشات. لا اكيد اتفرج، بس الراجل بص موجود انا يعني. عايز اقول لك على حاجه، ان ممكن على الورق مكتوب كده، لكن اعتقد هو لو ما انا بقول لك الله اعلم. اصل بص، بس انا شايف الاسماء اللي انضمت في حسام القائمه في نص حسن متيم بمحمد هاني، يعني هو شايف في حاجه احنا مش شايفينها، نتمنى انها تطلع. انا ما عنديش مشكله، نتمنى على فكره، بس يعني انا خلاص مستني كتير انها تطلع، بس انا ما عنديش انا ما عنديش يعني توقع انها تطلع، يعني ما مش ده يعني مطلق الحريه. طبعا احنا هنا يعني بنسمع مفتوح. انت شايف الاسماء اللي انضمت بقى لخط النص، عشان جينا بقى لخط النص دلوقتي، انت بتتكلم في احمد زيزو صح كده، بتتكلم في حمدي فتحي، بتتكلم في مصطفى فتحي، لو هنعتبر ان يعني ده كل ده على. طب خلينا نتكلم مركز 6 الاول. هو خد مروان عطيه، حمدي فتحي صح كده، احمد نبيل كوكا مظبوط كده. خد لمركز 8 امام عاشور جميل صح، واحمد سيد زيزو جميل صح كده. انت شايف اكرم توفيق هيلعب على حد من الناس دي في خط النص؟ بس لا طبعا، هو ده انا بتكلم خلينا واقعيين يعني. بس يعني اصلا خط النص اعتقد كده هو مروان عطيه وحمدي فتحي وامام عاشور. ده لو هيلعب بالثلاثه دول صح كده. لو طلع واحد من الثلاثه هيطلع حمدي فتحي او مروان عطيه ويلعب احمد سيد زيزو، او لو مش هيبدا بيه نفس القصه هيرجع حمدي فتحي. هي دي النقطه. فانت هل اكرم توفيق واخد احمد سيد زيزو واخد مصطفى فتحي عشان يلعبوا مركز 8 لو احتاج، او مركز 10 لو حب يطور شويه يعني جميل. فما اعتقدش ان هو يعني. انا بقى عندي برضو سؤال في خط النص برضو هنا في الاختيارات. محمد شحاته بيلعب في المنتخب الاولمبي اساسي، بيتحط ميكالي اصلا بيحط محمد شحاته في خط النص الاول، بيحط عليه بقيه اللعيبه. ده بالنسبه للمتابعين. محمد شحاته هيلعب فين هنا؟ واحده فين والله، ما هو خلي بالك هو نفس على فكره انا واحده معايا. انا فاهم انت عايز تقول يجي مكان اكرم توفيق مثلا كده صح. انت صح والله، هو انت معاك حق، بس هرجع اقول لك ان اكرم توفيق انا بتكلم في نقطه هو لسه يعني هو مفنش. انا ما بقولكش خد محمد شحاته النهارده حطه في المنتخب الاول لعبه اساسي، لا انا ما بقولكش كده. بس انا شايف انا بتكلم في ايه؟ انا بتكلم عايز محمد شحاته يبقى مكان احمد نبيل كوكا مش اكرم توفيق ممكن صراحه. لا انا هنقول احمد نبيل كوكا اجي معاك كده، اجي معاك في دي برضه، لكن بصراحه اكرم توفيق ده ماله زماتش يا راجل بتاع افريقيا. ما انا بقول لك انت واخده هتلعبه خط نص ولا باك رايت؟ هتحطه في خانه الباك رايت تمام، يبقى انت واخدهم دول كتير جدا عن باك رايت، خصوصا انت مستبعد لعيب زي عمر كمال، انا ما اعرفش استبعده ليه. فانت تضم محمد هاني واكرم توفيق تلعبهم باك رايت على حساب عمر كمال، دي غريبه. هنيجي لخط النص، انت اكرم توفيق اوريدي مش هيلعب على حد من الناس دي، بس انا بتكلم على محمد شحاته بقى كلاعب. ما احنا برضو لو جينا نتكلم، محمد شحاته بيلعب في المنتخب الاولمبي اوكي، عندك محمود صابر لعيب منتخب الاولمبي تمام. طالما هتقولي محمود صابر ما بيلعبش، ما هي في لعيبه انضمت ما بتلعبش. بص مصطفى مش فكره، بص اصلا القائمه لازم فيها توازن في مش في المراكز، يعني بمعنى انت مركز 8 النهارده، محمد شحاته بيلعب ايه؟ بيلعب 8 او 10 اصلا، ده كان مركزه اصلا 10 بعدين رجع ل 8، بس هو بيلعب في المنتخب بيلعب 8 او 6. يعني انت لو اتفرجت على مش هيلعب 6. بص انا عارف انه مش هيلعب 6، مروان عطيه اللي هيلعب 6. انا مش هيخطي 6 والله، أنا مش عارف. عشان على فكره، مش عشان هو وحش، على فكره انا بتكلم عليه ان هو بديل. ايوه بديل انت جيد. ما انت مش فاهم النهارده عند حضرتك، يبقى كده النهارده بتقول مثلا ممكن مكان مصطفى فتحي، انا هوافقك في دي، يعني انا اشتري منك لما تقولي ان هو ينزل مكان يتاخد مكان مصطفى فتحي. لكن انا النهارده، ما هو انا النهارده عندي مركز اللي بيلعب 6 صرف، انا عندي 6 صرف، مروان عطيه جميل، حمدي فتحي اصلا، واحمد نبيل كوكا صح جميل. انا ليه اخد واحد من 8 6 عشان اخد المنتخب؟ لكن انا اخد 8 احطه في 8 صح. انا مين 8 عندي؟ مروان امام عاشور، احمد سيد زيزو، مصطفى فتحي. انا اتفق معاك لما تقولي انه يروح مكان احمد. لا بس مصطفى فتحي ما بيلعبش 8 يعني انت هو رايح عشان لا معلش، ما هي الكره الحديثه حضرتك ان هي 10 مباريات 8. انا فاهم، بس هو مش هيلعب عمره ما هيلعب بيه بديل كوينج في مكانه الاساسي والطبيعي. ما طول محمد صلاح موجود انا عارف مش هيلعب. انا فاهم صح، بس هو جاي لا قدر الله حصل تبديله في المباراه. انا ما عنديش مشكله، او سيد زيزو. طيب انت عايز محمد شحاته مكان مين؟ انا ليه بتكلم عن نقطه محمد شحاته ومحمود صابر؟ ما انا لسه انت يعني انت ايه دخلت في الكلام. محمود صابر 6. ما انا هقول لك، خلينا اكمل كلام. لا على فكره محمود صابر بيلعب المنتخب الاولمبي 8. جميل يا فندم، هو بيلعب في النادي 6. طب انا ماليش دعوه في المنتخب. انا بس عايز اتكلم بس على حاجه. اتفضل. انت دلوقتي بتلعب تصفيات ايه؟
مش كاس العالم، وان شاء الله كده نوصل كاس العالم. فاهم. انا بتكلم على اللونج ران، ان انت تجيب لعيب زي محمد شحاته ومحمود صابر تبقوا موجودين معاك كبديل ان انت تدخلهم في اجواء المنتخب، ان انت تبتدي تديهم مباريات التصفيات شيئا بشيئا كده زي ما بيقولوا، تمام، عشان تقدر بعد كده تكسب اللعيبه دي بعد كده. انت كاس العالم كام 26 صح ولا لا؟ انت عايز ما انا بقول لك جايين يا مصطفى، ما هو انت ليهم مكانهم يا وقتهم. فندم. انت هتجرب لعيبه يعني مش هتجرب في ماتش لعيبه زي زي دي، مش في ماتش زي انا ده. ما بقولكش لا انت عايز الماتشين ماتش دول، عايز ازاي مضمون. مش في ماتش زي ده مضمون. عايز. انت ما بتلعبش السنغال يا محمد، ولا يا بتلعب عم انا المغرب، موافق ولا بتلعب والله، تونس، انا ولا موافق، انا عايز المضمون بس يا مصطفى. انا بتكلم في كده. انا على فكره انا لعيب ما زي عنديش احمد مشكله. لعيب زي احمد نبيل كوكا ومحمود صابر ولعيب زي محمد شحاته، اللعيبه دي هي دي اللي هتديك بعد كده قدام. يا حبيبي انا ما بقولش ما هو ده ياخدش أنا شحاته، قصدي. انا بقول ياخد شحاته مكان مصطفى فتحي بس، ده اللي بقوله والله. ماشي انا مش معترض، انا معاك. لكن ما تقوليش مكان احمد نبيل كوكا، لان احمد نبيل كوكا بيلعب 6. لا، ما انا أنا- اخد شحاته ليه؟ أنا لسه- العبه 6 وانا عندي انا بنلعبه لسه قايل لك 8. على احمد نبيل كوكا ومحمد شحاته ومحمود صابر، ده اللي أنا محمود قصدي عليه. صابر ملوش مكان طول ما اكرم توفيق رجله في الملعب، ومروان عطيه رجله في الملعب، وحمدي فتحي رجله في الملعب، واحمد نبيل كوكا رجله في الملعب، مع احترامي المجهود القوي جدا، وان ولد بروميسنج جدا. لا معلش، مع احترامي بقى، انا هنتكلم ككوره بقى عشان تبقى فير. لا محمود صابر لو بيلعب وبياخد افضل من احمد نبيل كوكا وافضل من اكرم توفيق. لا مش احمد، لا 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 مش لا مش لا أفضل من لا أحمد نبيل معلش، كوكا. لا لا افضل. يعني ممكن اتفق معاك يا إن راجل، أفضل. انت انا معلش، ممكن اتفق معاك ان افضل من اكرم توفيق، لان اكرم توفيق وان دايمنشنال شويه، راجل ملاعب مش ديستروير، بكذا راجل بس. ديستروير. الله ينور عليك، انا بالظبط. موافق، انا اشتري منك دي. اه لكن لا احمد نبيل كوكا لا افضل، راجل افضل. لا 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 انا على فكره انا من انت من معلش. دي انا من دي وان معلش، قلت لك على احمد نبيل احمد كوكا احسن من صابر كاحتكاك لا، لا، وكخبرات وككل حاجه. انا ولا متفقش. بتلعبوا نص على ملعب، فكره باك ليفت. انا من اكتر الناس اللي وقت فيتوريا قلت مع لولا ان هو اتصاب، يعني من اكتر الناس اللي كنت معجب بانضمام احمد نبيل كوكا المنتخب ايام فيتوريا قبل ما يتصاب. انا خد بالك على فكره، انا مش ضد من انضمام احمد نبيل كوكا، انا كنت جدا مع فيتوريا في انضمام المنتخب وقت كاس افريقيا لولا ان هو اتصاب. لكن انا بتكلم على كواليتي لعيب، مش معترض والله. كمستوى لعيب بس والله انا لكن انا على فكره، وانا لسه بقول لك انا عايزه ياخد احمد نبيل كوكا ومحمود صابر ومحمد شحاته، لان انا شايف الثلاث لعيبه دول. هياخد صابر على مين طيب؟ ماشي، احنا اتفقنا وجدنا مكان لشحاته، لازم ياخد كان المفروض مكان مصطفى فتحي. لازم تاخد لعيب على الاقل في حته نص الملعب من المنتخب الاولمبي. لا واحد. طب ما هو واخد نبيل كوكا اهو يا باشا، انا بتكلم غير نبيل كوكا، لازم تاخد واحد كمان، ده اللي انا قصدي عليه. ليه؟ لان انا بتكلم انا شاري منك صابر. انا شاري منك محمود صابر على فكره، يعني انت انا اكيد مش اتفرجت وحش يا بابا، والله انا شايفه حلو جدا، بس لما انت بتقارنه لي باحمد نبيل كوكا، لا احمد نبيل كوكا احسن. بص، هي احمد نبيل كوكا اجهز. احمد نبيل كوكا لاعب افريقيا، اجهز فنيا، انا معاك، ما اقدرش اعترض على كده. خلاص يبقى ازاي افضل صابر عليه يا فندم؟ هو ياسر ابراهيم لعب ياسر الشناوي ابراهيم من بطوله افريقيا يا حبيبي، انا بتكلم فيه. ياسر طالما انت كمدير فني للمنتخب ارتضيت ان انت تقدر تاخد لعيب بقاله فتره كبيره ما شاركش. بس محمود صابر برضه ما بيشاركش كتير قوي بانتظام يا فندم. انا بقول لك لا، انا ما قلتش لا، انا على فكره هي نفس المشكله بتاعت احمد نبيل كوكا. ماشي، لعيب كواليتي عليه، لكن ما بيشاركش بانتظام. واحمد نبيل كوكا بقاله كتير ما بيلعبش عشان مصاب. طب جميل، خلاص، طب يبقى كونسبت موجود اهو ان انت تقدر تضم. طب انا خدت واحد من الاثنين، لان فعلا على فكره والله العظيم 3 فعلا. هي مش قصه، انا القصه بالنسبه لي قصه احتكاكات على فكره. انا دايما المعيار بتاعي مصطفى، ودايما كنت بقول لك كده، خبرات الضغوط مهمه جدا. على فكره اللي في كاس العالم 2018 لما كان دايما كنت بقول لك الخناقه اللي دايره بين عواد ولا شريف اكرامي، كنت بقول لك لا شريف اكرامي، مش على شاشه احسن. انا كنت دايما اقول لك كده، قلت لك خبرات التمرس اللي خدها شريف اكرامي اكتر بكتير من عواد، فلذلك شريف اكرامي يستحق التواجد عن عواد. انا ما بتكلمش فني. احنا دلوقتي بص، لو احنا هنفضل نمشي بالكونسبت معلش القديم المطرب ده، احنا مش هيطلع من عند، مش هتكسب لعيبه، مش هتطلع. هو الصح، لا معلش، هو الصح ايه؟ انا هقول لك انت النهارده في مرحله كريتيكال، لان طبعا احنا دايما لازم الماتشات، انت خلي بالك مصر دايما بتطلع من الماتشات الصغيره. معلش بس هقطعك في نقطه صغيره وكمل. انت كاس افريقيا للشباب، المنتخب الاولمبي اللي لعب فيها في المغرب، هل انت كانوا الناس اللعيبه بتلعب في مستوى عالي وضغوطات والمباراه النهائيه قدام المغرب في استاد متقفل ب 60,000 متفرج، جاب جون عالمي، وراجل لعب في بيراميدز شويه، يعني الراجل بيلعب رجليه في انت لازم تزود بقى، انت لازم تزود عنده، تخليه يقدر. مش المره دي يا مصطفى، الجايه انا ماشي، انا هاجي معاك للنقطه دي. يا ريت اتمنى، لكن انا بلوم عدم انضمام محمد شحاته، وكان لازم يضمه على حساب مصطفى فتحي. بعد ما شفت القايمه يا سيدي، واحد من الاثنين بصراحه، بس انا لا شحاته، انا مع شحاته انه يروح،
علشان مركز 8 لازم النهارده في بديل لامام والولد على فكره كويس. شحاته بيلعب في الاثنين، بيلعب 10 و8 لا اكتر، وبيلعب على فكره بيجي اوقات بيجي اوقات مش هاخد منه اللي انا عايزه. خلي ماشي بالك بس انا فاهم، ده ولد كرييتر، ويقدر يلعب 6 ده ولد ويقدر يلعب كرييتر 6 وكوربا يعني ويقدر يلعب يعني بول 6. كارير انا بقول لك وكرييتر. ويقدر يلعب 6. اخده ليه ديستروير اعمل بيه ايه؟ لا انا بقول لك يعني هتقدر تستخدمه في كذا، هيديك حلول. ده اللي انا قصدي عليه. حاضر يا بابا، فهمت قصدي؟ ومحمود صابر بس نتمنى نشوف واحد منهم، واحد على فكره لو خد كمان ابراهيم مستمر. عادل النهارده اعلن انضمام ابراهيم عادل، اعلن انضمام ابراهيم عادل. ده برضو كان انا كنت برضو مستغرب ان هو ما خدوش، خصوصا ان مرموش يعني مش هو كان عايز رمضان صبحي، لكن بعد المشكله تعرض لها كابتن رمضان صبحي اللي بيتمنى له يعني ان شاء الله ربنا يعدي له محنته يعني ان شاء الله. انا شايف برضو ان ابراهيم عادل اجهز حاليا من رمضان صبحي، ولعيب برضو من اللعيبه المنتخب. خط الهجوم عشان المنتخب الاولمبي برضو، خط الهجوم بقى كده في السريع عشان ده بس يعني ايه برضو. لا خط الهجوم ده انا حاسس ان انا ايه يعني هيجي لي ايه هيجي لي كده بانيك اتاك. برضو هحاول البس التيشيرت بتاعته، هو مش هيلعب غير بمصطفى محمد. جميل. انا عايز اسال سؤال، هو مين هداف الدوري دلوقتي؟ حسام اشرف تقريبا، بيلعب في فريق يعني باقل الامكانيات، صح. وهداف الدوري، والراجل يعني بيلعب، راجل لعيب مجتهد فعلا ومعرض. الموضوع ده مش عارف اوجد لك حل. جميل والله مش لاقي لك حل يا سياده العميد. ما مش عارف اوجد لك حل فعلا، بجيبها لك يمين وشمال مش عارف اجيبها. انا بقى بسال سؤال، لعيب زي هو كان طبعا حسام أشرف. طالما انا المبدا برضه لعيب صغير بدون خبرات، طالما انا فتحت لاعب بدون خبرات، لا كان حسام اشرف او اسامه فيصل اولى من للامانه. طب بلاش دول، هنعتبر دول الاثنين صغيرين وهنخش في الكليشيه بتاعنا هنا في مصر ان هم ايه لسه صغيرين، والكلام الفاضي اللي انا ما بعترفش بيه. احمد امين اوفا لاعب انبي وكمل الاحترام ليهم، ومحمد الشامي ينضموا على كهربا. بص انا جيت معاك فين، هل ان هم لا امين اوفا ينضم على كهربا لكن الشامي لا. جميل. طيب امين اوفا ينضم يعني اقل تقدير هل محمد شامي احق بالانضمام مع ان انا ما اجيش معاك في نفس السكه؟ يعني كهربا احق بالانضمام عنهم هم الاثنين. يعني انت لسه بتتكلم تحت كاكات وكخبرات وكاكا. حاولت معاك، بحاول والله بحاول لك مش عارف اجيب منين. طيب انت عندك حلول كتير. هو للامانه لا طبعا كهربا اولى من امين اوفا واولى من محمد الشامي، وحسام اشرف اولى منهم الاثنين، واسامه هنرجع برضه لنفس فكره ان انت كنت محتاج واحد قدام كويس بروميسنج بالظبط زي حسام اشرف سنه صغير ويروح بيه قدام. اسامه فيصل ده خد بالك لاعب البنك الاهلي المعار برضه من نادي الزمالك. والله نادي الزمالك ده عنده والله منجم، بس هو منجم دهب جامس هو للاسف يعني. كابتن حسين لبيب بقى المفروض يبدا يبص بقى، عارف يلاقي زي الخواجه كده لما ديونه بتزيد يقلب في لماتره القديمه. بالظبط. اسامه فيصل ده مع الاختلاف طبعا، انا ما بقارنوش بعماد متعب، طبعا عماد متعب نجم كبير وده لاعب لسه صغير يعني. عارف انت اللعيب اللي بيفتح لزمايله مساحات اللي جايه من نص الملعب عارف انت البروفايل ده. ولعيب على فكره كورته حلوه، لعيب مهاري، مش كورته قليله، ويعني بيأدي، ولعيب بيعرف انت بيجيب لك جول من نص فرصه زي ما بيقولوا. ليه ما بشتغلش عليه يعني؟ ليه لعيب زي حسام اشرف، اللعيب اللي هو 9.5 ده، انت فاهم، لعيب حلو وبيلعب في نادي، يعني بيلعب في نادي باقل الامكانيات، نادي البلديه وهداف الدوري. خده اديله، خد مره دمه في معسكر ومره ده في معسكر، وابتدي يخش في اللعيبه دي والله اللي هتديك على اللونج ران بعد كده. صح. ان شاء الله في ان كيس لو رحنا كاس العالم لازم تنزل معدل الاعمار يا كابتن. بالظبط. وخصوصا هي مش لعيبه انت مش بتاخدها اعتباطا كده عشان خاطر ان هم لسه صغار في السن وانت بتبص قدام. لا اللعيبه دي فعلا عندها حاجه، بتقول حاجه في الملعب. ده اللي انا قصدي عليه. نتمنى كل التوفيق لسياده العميد في رحلته مع بوركينا فاسو غينيا الاستوائيه. عارف ماتشات صعبه قوي، بس ان شاء الله يعني هتروح الماتش. ماتشات صعبه؟ ما تقول كلام غير ده يا راجل يا طيب. يا راجل يا طيب حرام عليك، انت بتعمل فينا كده ليه؟ ماتشات صعبه ايه؟ نتمنى له التوفيق ان شاء الله عشان ربنا يكرمنا ونخرج من عنق الزجاجه عشان نشوف اللعيبه فعلا دي. وبالمناسبه بقى تتوقع كام ريال مدريد ودورتموند؟ انت ايه يا عم عايز مني ايه؟ قول لي بس كام كده عشان اقول لك مبروك برضه على ريال مدريد. انا اتوقع مباراه تخلص 2-1 لريال مدريد. انا برضه اتوقع 2-1 برضه. اتوقع 2-1. عامه المره دي هنزل لكم المسابقه من بدري عشان جائزه لما يكسب احد دي لازم نشوف لها حل. البروديوسر خلاص عاقب الناس وظبط الدنيا وزي الفل وخد الدنيا دي. بيقول لك متوقع فوز ريال مدريد 3-0 هو البروديوسر عشان يبقى ضامن التيشيرت. يعني ايه ده فتح فتح مجال التوقع. خلاص ما فيش مشكله بقى من دلوقتي. يلا ده نهائي يا باشا، مش نهائي كاس مصر. 3-0 ايه يا فندم؟ ديوجو موتا مسك يوفنتوس. تياجو موتا هو لسه هو يعني خلاص هي المفاوضات تعتبر شبه انتهت، ولكن يعني لا لسه لم يعلن رسمي يعني.
لكن انا زي ما قلت لك المره اللي فاتت انت من عشاق تياجو موتا. صدعناكم تعبناكم معانا، كانت حلقه لطيفه. تنسوش اللايك والشير لليوتيوب والفيسبوك والانستجرام والتيك توك، كل البلاتفورمز. طبعا بنخص اليوتيوب طبعا بالسبسكرايب اثابكم الله وتفعيل زر الجرس عشان ربنا يكرمنا كده زي ما كرمكم وكرم جابر في الاولمبياد. دمتم في امان الله. سلام.